Hi guys، اليوم كان الجو كتير مشمس وكتير حلو وهواء حلو، فحبيت اخدكم معي شو سويت بما انه مشمس وكمان هيك رمضان. فيلا. البحر كان ولا أروع منظره مع الشمس، كان خرافي. هلا طبعا احنا صايمين بس البسس مو صايمين، فقلت اطعميهم بما انه يعني هيك خير وحركات. طبعا اليوم كان basic و simple لانه رمضان ما في اكل وما في اشي، فبس هيك تمشيت طعمت البسس. بس والله بشوفكم الايام الجاية ان شاء الله.